بالله bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحب نرد على مريم بن مامي كي قالت معز دبيش اللي فيديو تقلة حياء. يا مدام مريم، خليت لا تقدر لا تحترمي لا توقري لا حتى شيء، كيك direct في وجهه قلتيها له. و comme quoi معناتها comme quoi تبردي فيه، comme quoi قلت له تبردي فيه. حتى كان جا منير بن صالحة لهنا راني قلت له نفس الكلمة. ولا تكذبي، والله تكذب، ما تقولي ما تنجميش تكلمي قدام منير بن صالح، لا انت لا خولة سليمان ما تنجموش تكلموا قدام منير بن صالح. انا قلت لكم bon، هذه un deux. ونحب نزيد نرد على منير بن صالح كي قال المواطن عنده حق باش ياخذ زوج نساء. يا سي منير، يا سي منير، المواطن ما قدش مراته باش يزيد ياخذ ثانية. تحكي بجدك ولا تفدلك انت؟ تقييم ليك تي هو واحد يدي مرة واحدة ويشعل شوي قدها، خليه باش ياخذ المرة الثانية. تي مرة واحدة تو شهريتها قد شهريت زوز نساء. فاش تحكي يا أخي؟ كي انت عملت قانون هذا برا مشي انت خذ مرة أخرى وكهو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانت يا مريم بن مامي اعتذري من معز دبيش. السلام عليكم.